الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رمضان شهر المسابقة إلى الله جل في علاه. الفائزون في رمضان، يقول الله جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. علامة الفوز أن تخرج من رمضان وقد حققت تقوى الله جل وعلا، تقوى الله التي هي وصية الله جل وعلا للأولين والآخرين: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وهي وصية الله جل وعلا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها النبي اتق الله. وهي وصية النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه: اتق الله حيثما كنت. وتقوى الله جل في علاه هي الخوف من الجليل، والعمل بالتنزيل، والقناعة بالقليل، والاستعداد ليوم الرحيل. فإذا تحققت فيك هذه المعاني فأنت من الفائزين في رمضان.